مرحبا بعملائنا الكرام، شكرا لكم على اختياركم DreamMe. في هذا الفيديو سنوضح لكم كيفية استخدام مكنسة الروبوت دريم مي 20 بلس روبوت فاكيوم بشكل صحيح. أولا، دعنا نفتح الصندوق ونخرج جميع الملحقات. التحضير: اختر منطقة مفتوحة مع إشارة واي فاي جيدة لتركيب المحطة الأساسية. قم بتوصيل سلك الطاقة، وتأكد من عدم وجود أجسام أرضية في نطاق 1.5 متر أمام قاعدة الشحن و0.5 متر على كلا الجانبين. قم بتوصيل سلك الطاقة. يشير الضوء الثابت على مؤشر المحطة الأساسية إلى نجاح الاتصال. لتجنب تلف السجاد أو الأرضية الخشبية الصلبة بسبب المياه، يوصى بتركيب المحطة الأساسية على أرضية من البلاط أو الرخام. قم بتركيب لوحة تمديد منحدر المحطة الأساسية. اسحب شرائط حماية الروبوت. اضغط مطولا على زر الطاقة في الروبوت لمدة 3 ثوان لبدء تشغيل الروبوت. قم بإخراج خزان المياه، وأضف كمية مناسبة من الماء النظيف. لاحظ أنه يجب عدم إضافة المنظفات إلى خزان المياه في هذا الطراز، وإلا سيتعرض الهيكل الداخلي للتلف. من أجل تحقيق تأثير أفضل في المسح، يوصى بإزالة وسادات الممسحة وترطيبها بالماء قبل البدء في مهمة المسح. قم بضغطها وإعادة تثبيتها على حاملات وسادات الممسحة. تأكد من أنها ملصقة بشكل مسطح في مكانها. قم بتركيب خزان الماء ووسادات الممسحة على الروبوت بشكل صحيح. قم بإرساء الروبوت. تظهر رسالة صوتية تؤكد بدء الاتصال والشحن. التوصيل بالتطبيق: أخرج الروبوت وافتح الغطاء القلاب. امسح رمز الاستجابة السريعة الموجود على الروبوت، أو ابحث عن دريم مي هوم في أب ستور أو جوجل بلاي لتنزيل التطبيق. افتح تطبيق دريم مي هوم. إذا كنت تستخدم التطبيق لأول مرة، انقر فوق تسجيل الآن. يمكنك استخدام رقم هاتفك المحمول أو بريدك الإلكتروني للتسجيل. يرجى إدخال رقم الهاتف المحمول، البريد الإلكتروني والنقر على الحصول على الرمز. ادخل رمز التحقق المرسل إليك من دريم مي. قم بتعيين كلمة المرور لحسابك. في تسجيل الدخول اللاحق، يمكنك اختيار استخدام تسجيل الدخول برقم الهاتف، أو تسجيل الدخول باستخدام معرف دريم مي، أو تسجيل الدخول كزائر في أسفل الصفحة. بعد تسجيل الدخول، يرجى إضافة الجهاز الخاص بك إلى قائمة الأجهزة. افتح الغطاء القلاب، وامسح رمز الاستجابة السريعة الموجود على الروبوت. أو يمكنك النقر فوق إضافة على الصفحة الرئيسية لإضافة جهاز يدوي من قائمة الأجهزة. تدع دليل التطبيق للاتصال بشبكة واي فاي. يرجى ملاحظة أن وضع واي فاي يجب أن يكون 2.4 جيجا هرتز أو يتضمن 2.4 جيجا هرتز. على واجهة صفحة الويب. على واجهة صفحة الويب، يمكنك أيضا استخدام شبكة لاسلكية مختلطة بسرعة 2.4 جيجا هرتز. 5 جيجا هرتز تحتوي على 2.4 جيجا هرتز. بالنسبة لجهاز الراوتر الخاص بالعلامات التجارية الأخرى، يرجى الرجوع إلى الإرشادات الموجودة على دليل المستخدم أو التطبيق لإعداد شبكة لاسلكية مختلطة بسرعة 2.4 جيجا هرتز أو 2.4 جيجا هرتز. 5 جيجا هرتز. أدخل اسم وكلمة مرور شبكة واي فاي التي تريد أن يتصل بها الروبوت. تابع الإرشادات الموجودة على التطبيق وتأكد من تشغيل الروبوت. حدد خانة الاختيار ثم انقر فوق التالي. اضغط مع الاستمرار على زر التشغيل وزر الإرسال في نفس الوقت لمدة 3 ثوان، وعندما تسمع الرسالة الصوتية، حدد خانة الاختيار وانقر فوق التالي. Waiting for the network configuration. انقر فوق الزر وانضم إلى النقطة الساخنة دريم مي فاكيوم في النافذة الظاهرة. إذا لم تتمكن من الانضمام إلى نقطة الاتصال في الخطوة السابقة، يرجى فتح قائمة واي فاي والبحث يدويا عن نقطة الاتصال
دريم مي فاكيوم والاتصال بها، ثم العودة إلى واجهة التطبيق باتباع التعليمات الصوتية. أبقى الروبوت والهاتف بالقرب من جهاز الراوتر قدر الإمكان، وانتظر حتى يتصل الروبوت بالشبكة بنجاح والتحقق من نجاح الاتصال. بعد الاتصال بشبكة واي فاي بنجاح، سيصبح ضوء مؤشر واي فاي على الروبوت مضاء بشكل ثابت. بعد الاتصال، انقر فوق خاصة في أسفل اليسار، ثم إعدادات في أعلى اليسار. تحقق من حول، وتحقق مما إذا كان إصدار التطبيق قد تم تحديثه إلى الأحدث. الاستخدام لأول مرة. إعدادات الخريطة. ارجع إلى الصفحة الرئيسية وانقر على الانتقال إلى الجهاز. انتقل إلى أيقونة النقاط الثلاث أعلى اليسار للدخول إلى إعدادات الجهاز، ومن ثم انقر على اللغة وحجم الصوت لتحديد اللغة المساعد الصوتي الآلي. قبل التعيين للمرة الأولى، يرجى ترتيب المنطقة المحيطة وإزالة الفوضى وإزالة الأشياء القابلة للكسر. يمكنك اختيار ابدأ التخطيط السريع أو بدء التنظيف الكامل من خلال النقر على التنظيف لإنشاء خريطة. في وضع ابدأ التخطيط السريع، سيقوم الروبوت بمسح بيئة المنزل بسرعة لإنشاء خريطة. في وضع التنظيف، سيبدأ الروبوت في التنظيف مباشرة وينشئ خريطة أثناء عملية التنظيف. يرجى التأكد من بدء تشغيل الروبوت وعودته إلى المحطة الأساسية أثناء عملية رسم الخرائط الأولى. يرجى عدم تحريك الروبوت أو المحطة الأساسية أثناء هذه العملية لتجنب فشل رسم الخرائط. في هذه الصفحة يمكنك تعديل الخريطة والمناطق الخاصة مثل الأثاث والبيئة الأرضية والجدار الافتراضي والمنطقة المحظورة على الخريطة التي يتعرف عليها الروبوت. بالعودة إلى الصفحة الرئيسية، إذا قمت بتعديل الأثاث، تحتاج إلى تفعيل أيقونة الأثاث في عرض الخريطة لرؤية عرض الأثاث وتغييرات التعديل في الخريطة. إن كان تسلسل التنظيف التلقائي غير مرغوب، انقر على تسلسل التنظيف للتخصيص. انقر على العتبات المزالق الافتراضية لإضافة عتبات مزالق قابلة أو غير قابلة للعبور. كبر صغر الخريطة واسحبها. بعد وضع العتبات المزالق، انقر على علامة اختيار سوداء أعلى اليمين للحفظ. تحذير: لا تضيف أبدا عتبات قابلة للعبور قرب السلالم. إذا كان منزلك يحتوي على عدة طوابق، انقر على إدارة الخرائط متعددة الطبقات لإضافة خريطة متعددة الطوابق. لكل طابق، انقل الروبوت للطابق المطلوب. انقر على إنشاء خريطة. ابدأ التنظيف أو التعيين السريع. بعد إنشاء خريطة الطابق الحالي، يعود الروبوت لنقطة البداية. الاستخدام لأول مرة. إعدادات التنظيف. ارجع إلى الصفحة الرئيسية وانقر على إعدادات التنظيف. يمكنك ضبط وضع التنظيف وقوة الشفط. يرجى ملاحظة أنه لوضع المسح والتنظيف يجب تثبيت خزان المياه والممسحة، أما لوضع التنظيف فقط يجب إزالة خزان المياه والممسحة. يمكنك أيضا ضبط وضع الشفط والتنظيف الشخصي لكل منطقة من خلال النقر على تخصيص تنظيف الغرف. ارجع للصفحة الرئيسية، انقر على أيقونة النقاط الثلاث أعلى اليسار للدخول إلى الإعدادات. اختر إعدادات السجاد لضبط وضع تنظيف السجاد حسب الرغبة. اختر إعدادات تنظيف الأرضية، ثم فعل التنظيف على اتجاه الأرضية. عند التفعيل في التنظيف الشامل أو المناطقي، سينظف الروبوت باتجاه الواحة الأرضية لتقليل الخدوش في الفواصل. انتقل إلى إمكانية الوصول لتفعيل أو تعطيل وظائف مثل وضع عدم الإزعاج، الشحن خارج أوقات الذروة، استئناف المسح من نقطة التوقف، وقفل الأطفال. تحكم بالروبوت عبر خيار التحكم عن بعد. اذهب إلى قائمة استخدام الملحقات. ستجد عمر كل ملحق. يرجى استبدال الملحق الجديد قبل انتهاء صلاحيته لضمان عمل الروبوت بشكل صحيح. هذه هي التعليمات للاستخدام الأول لجهاز دريم ميدي 20 بلس.